Bonjour madame. Bonjour عزيزتي. Alors, juste نستناو صحابكم حتى يدخلوا. بخير مدام. بخير. Bonjour الناس الكل. Donc, s'il vous plaît, désactivez vos microphones. كيما صفا، كيما هنا، très bien. Asil, Mahdi, très bien. Amin, Zied, Ahmed, super. Désactivez vos microphones. تحبوا تحطوا كاميرا تحبوا لا ما يقلقنيش. المفيد désactivez vos microphones. هكا كنوليو نجمو نسمعوا بعضنا، وكان فما تساؤل تكتيفي الميكرو نتاعك وتعطي تساؤلك. دونك توا نستناو صحابنا نزيدو. بون احنا قلنا 10:15، هو اون برانسيب كان 10 خاطر ما فماش في الزوم 10:15 معناتها يا 10 يا 10:30. به دونك نستناو شويه صحابنا خاطر معانا السيتيم 1. نستناو 5 مينوت ونبداو. مانيش باش ناخذ من وقتكم برشا، باش نعطيكم لي انستركسيون. أسيل ميسالش إذا كانك ما نجمتش تاكتيفي تو ميكروفون. تري بيان. دونك تكتب في الكونفرساسيون. سوبر. تظهر لنا الناس الكل الكونفرساسيون. Pour le moment عندنا 11 participants. دونك عايشكم حطوا في الجروب صحابكم. تو نحط أنا. أنا السيتيم بي 1 ما عنديش كونتاكتهم، ما عندي كان نتوما جروبكم. مدام يوسف غرام حاب يدخل غيونيون لازمك تقبله. سي قبلتو. اي هو قاعد يستنى فيك انت لازمك تقبله. قبلتو سي. pour le moment ما عندي حد في ليست داتونت. احنا nous sommes 15 participants. نستنى شويه ونبداو.
apparemment CTM 1 مش باش تكون معانا. بون فما حد في بالي في من CTM 1 خاطر هو par niveau la réunion et non pas par classe. و en fait فما مش نفس النيفو انتم وياهم. لماذا ما احنا العادة شو اسمه ديما يجيو هكا يجي 5 7 من 5 7 بعد من الستين بي معانا. انتم عملتوا قبل غينيون مع شكون؟ عملنا ام 3 ريونيون او لو تيمس 2 ريونيون. Très bien. تنجموا تسمعوا فيا؟ سافا؟ خاطر علي قال ما يجيبش يسمعني. علي دونك المشكل عندك انت يا ديجا كونيكسيون اوديو قاعد تدور عندك نرى فيها بتاتر مش سيغ المشكل عندك انت. به جوست نحل لي فيشي نتاعي اللي باش يسحقوهم توا دقيقه.
Ben, on va commencer. Donc حاولوا انتوما انا حطيت ميساج في الجروب. دونك اذا كان تحبوا تبعثوا دي ميساج لاصحابكم vas-y. Je vais commencer. Donc la réunion elle est enregistrée. هي معنا 15 participants. alors باش نربح الوقت باش نبعث لكم اللين فيه ليست دو بريزونس باش تحطوا فيه اساميكم. juste نعمل بارتاجي. فوالا حطيت لكم اللين في الكونفرساسيون وباش نبارطاجي l'écran تاعي معاكم. l'écran تاعي لي بارطاجي عندكم. حطيت لكم الاكسل هذايا. سي ان دوكيمون اكسل اون لينيا اسمه ليست دو بريزونس سيتيام. من لوطا فما دات دو نوتر ريونيون لو 8/4/2020. دونك سيل فو بلي تحطوا اساميكم لقبك اسمك القسم نتاعك. بالنسبه للناس اللي ما تنجمش بون باش ما نتنجمش باش نجي نسهل عليكم باش نحط لكم اللين. باش نحط لكم اللين في الميسنجر بلوتو. هذوما 802 هذوما 801. alors وين الستين؟ فوالا. هذا يحب المود باس حفظ امين. به مود باس. مود باس هي انفو. attends نعمل له هكا. احنا راهو دورينافون باش نوليو نتلاقاو بالمايكروسوفت تيمز اي نون با بالزوم، على خاطر كان سمعتوش الزوم ني بلو سيكوريزي. دونك دورينافون معناتها بارتير من الميركودي بروشان معايا انا باش نخدم بالمايكروسوفت تيمز. دونك جوست à la fin de la réunion نعطيكم لي انستركسيون مش حاجه كبيره. انستالي مايكروسوفت تيمز بعد تدخلوا على اللين او سون كرياسيون دو كونت كيما في الزوم سون مود باس. خاطر الزوم إلي نون سيكوريزي ديجا معلن عليه معناتها على الشيل انترناسيونال اللي زوم ديكونسيي ا يوتيليزي. نستنى فيه كما هو الجوجل شيت. هذا يتسمى جوجل شيت ولا اكسل اون لينيا. دونك تحطوا فيه كيما عمل احمد جليل يعطيك الصحه يا احمد. مدام بالله لحظة سؤال. احنا هذا الواحد اللي بعثته لنا في كونفرساسيون ندخلوا عليه ونلقاو إذا قدرنا نكتبوا أسامينا. صحيح. إذا كانك تستعمل في التليفون لازمك تنستالي جوجل شيت. يقول لك لا سي بون. أنت ناخذ الأيام من الكونفرساسيون ندخل عليه ونكتب اسمي. très bien très bien الحمد لله. دونك كيما قلت لكم à partir de la séance prochaine باش نوليو نخدموا على مايكروسوفت تيمز خاطر il est plus sécurisé. donc نعطيكم les instructions في الجوجل كلاس روم. c'est très facile à utiliser. juste مدام تو جيت ننزل عليه ما يحبش تنزل. لا انا حطيت لك en mode édition. انت تخدم بالتليفون ولا بالاورديناتور؟ لا بالاورديناتور. انا وقت نجي ننزل عليه لازم نضل نعمل حاجه بجوش ننزل عليه. ننزل عليه مرة. تحكي في الكونفرساسيون بتجوش تنزل عليه ما يجيك اي ميساج. اعمل كوبي كولي. اعمل كوبي كولي. سيليكسيوني كوبيي امشي للحل نوفو اونغلي نوفيل اونغلي. غرام يوسف هذايا ادمير. نعملو كوبي نعملو تو سيليكسيوني كوبي. نعمل اي صحيح. سيليكسيوني تو سيليكسيوني لا كوبي كوبيي وبعد كولي.
سيليكسيوني اللين كوبيي وبعد كولي، ما يجيش سو فورم دو لين في الكونفرساسيون، ما يجيش. مدام غرام يوسف اكتب اسمه فوق اسمي ولا ما قادش ظهر. شكون انت؟ شكون اللي قالك اسمك؟ انا احمد جليل اسمي، كان في الوحده نمرة 2 غرام جا كتب فوق مني ولا اسمي ما قادش ظهر. ماذا ماني عملته انا توا الإكران كيفاش نخرج منها؟ جليل استنى دقيقة محمد علي. جليل أحمد سيل فو بلي، اللي باش يدخل يكتب اسمه ما يكتبش على الأول، يكتب في معناتها يحاول يبعد شوية. محمد علي دونك كوبيي، تحل النوفيل أونجلي، تحل النوفيل أونجلي في الجوجل. ما انت ما نجمش نخرج توا، لازمني خاطر انا توا الإكران قدامي كله، انت الإكران تاعك بارتاجي قدامي. أي ميسالش مش تحل، خليه بارتاجي ما تسكروش. ايه كيفاش نخرج معناتها؟ ما تخرجش انت، حل نوفيل أونجلي فما بلوس. شفتها هذه بلوس هي. اي لا انا مش نقصد دقيقه، انا توا نحب ندخل لجوجل اما ما نجمش خاطر الإكران كامله قدامي نتاعك. دونك كيفاش لازمني الإكران نصغرها وندخل لجوجل. صحيت الإكران تاعي تصغرها وتسمع فيها. الإكران تاعي صغرها عملها ريدوير. كيفاش نصغرها؟ هي من هوني اهو. وهذا ريدوير، راهي ريدوير. بونجور مدام. مدام بلي كيف نكتب اسمي؟ ما نجمش بنت مدام. يا جبشوب. شكون اللي قام؟ يا مريم تنزل على الخانة. مريم شكون؟ مريم سمودي. انت نكتب لك وتكتب اسمك سمودي. مريم مسمود. انا ما تنساش تكتبوا لي انت خاطر ما. باهي اوكي. محمد علي شكون؟ شوف يا مدام تقرا وحطت مود بلان إكران. ياك علاش حاطط مود بلان إكران؟ ما تعملش مود بلان إكران، صغرها. عمل كنتي لي مود بلان إكران. انت تتحكم في اورديناتورك بالطبيعه، فما حتى انا نجم نحطو مود بلان إكران، اما انا لا مانيش حاطه مود بلان إكران، ديما سو فورم دو فينيتر. Désactivez vos micros s'il vous plaît. به قداش عندنا 14 بارتيسيبون دونك مازالوا. هذه لينا نكتب قدامها ليديان شعبان سيتيام بي 2. شكون مازال؟ خاطر عندنا 14 بارتيسيبون 15 بارتيسيبون. نبداو سافا الناس الكل. به نرجع لنا. Donc maintenant désactiver ton microphone. Très bien. شو انا راهو نجم ديزاكتيفي فو ميكروفون، نعمل ميوت للي ميكرو، نجم حتى نعطيكمش لما باش تحكيو معناتها نحيها كاست الميكرو كومبليتمون مي نو معناتها حطيتها باش انتوما تعرفوا تجريو وحدكم، وهذه حاجه فرصه معناتها حلوه برشا ليلكم جات. انا اول فيديو كونفرنس عملتها عندي 4 معناتها
دونك هذه حاجه وانتم في عمركم 12 تعملوا في فيديو كونفرنس حاجه مزيانه برشا. به عندنا هوني قدامكم الجوجل كلاس روم. دونك لنا باش نفسر لكم القسم نتاعكم الافتراضي كيفاش تنجموا تكسيديو عليه. والقسم هذا الافتراضي بون انا حاطه فيه تيم سميته انفورماتيك وباش نحط فيه الخدمه نتاعنا. به دونك انا هوني باش به علي admettre. هوني j'ai créé une présentation. Generally, c'est un outil de présentation sur Scratch. احنا كملنا الوورد، كملنا تعرفنا على les composants de l'ordinateur، كملنا الوورد الفوتو فيلتر. دونك توا باش نشوفوا Scratch. Scratch c'est un logiciel de codage, c'est un langage de codage. Ben, donc Scratch c'est un outil de codage qui permet rapidement de créer des jeux, des histoires animées et de les partager sur le web. هذه البريزونطاسيون باش نخليها لكم البريزونطاسيون هذه في القسم الافتراضي. اي اتون نخليها توا باش تجمعوا من بعد الغينيون تعاودوا تحلوها. دونك créer une documentation. Donc module Scratch. Voilà, donc je نعمل publier sous le thème informatique. Donc نتوما باش تجيكم notification على الجيميل نتاعكم ولا على لي كونت نتاعكم ايميل انه مدام ايمان حطت لكم كور في السنوات السابعه المدرسه الاعداديه نور معاك. فيها البريزونطاسيون معناتها juste c'est une simple présentation. Alors, donc Scratch, c'est un outil de codage qui permet rapidement de créer des jeux, des histoires animées et de les partager sur le web. Donc, on a plusieurs versions de Scratch. Je trouve qu'on parle de Scratch 2 ou Scratch 3. بالنسبة للسكراتش 2 لازم يكون installé في l'ordinateur نتاعك. Donc كيما هذا. استنى voilà. Donc Scratch 2 هذايا Scratch 2. Donc باش نبدل هوني langue خاطر نخدم ديما en anglais français. Voilà هذايا Scratch 2 لازم يكون installé في l'ordinateur. Donc تو نحط لكم le lien de téléchargement في Google Classroom. ولنا حطيت description de l'interface de Scratch 2. Donc on y fait la scène qui permet d'exécuter le programme, zone de gestion et de création des lutins et des arrière-plans. On change de lutin. Dans ces menus se trouvent les instructions à faire glisser dans la zone de script. Chaque menu propose des instructions à compléter et à faire glisser dans la zone de script. Et la zone c'est la zone de script que l'on assemble les instructions du programme.
دونك هوني باش تصنع انت بروجرام سكراتش يسمح لك باش تصنع انت الابليكاسيون بتاعك، ما عادش باش تستعمل اون ابليكاسيون حاضره، انت باش تصنع بروجرام، انت باش تصنع لعبه، انت باش تصنع قصه. ده دونك تريمستر هذه كامله باش نشوفوا سكراتش. سينو اللي يحب يخدم سكراتش روا، وانا ماذا بيا انكم تخدموا بسكراتش روا نون با بسكراتش 2، دونك ا نو با انستالي سي اون لين. سكراتش روا اون لين كيفاش؟ دونك لازمك تدخل على scratch.meet.edu، راني باش نكتبها في conversation. دونك scratch.meet.edu. سامحوني صغاري كانوا معايا، جو ميكسكوز. بون هذو هما لي كونديسيون انه باش تخدم اون ريونيون اون ليني في الدار. به دونك اون دوا تو جيري. الوغ لنا في الناحيه الكونفرساسيون نمشي لسكراتش.meet.edu. دونك هذايا scratch.meet.edu، انا عندي كونت عليه. دونك نتوما توا باش نوريكم كيفاش تصنعوا كونت sur Scratch. Une minute s'il vous plaît. Ben. Donc هوني scratch.meet.edu. لازمني نزيدو هوني في البريزونطاسيون انا. دونك تو نعمل éditer. Ben. دونك هذيا تو نحطها sous forme de lien باش هكاك تكليكيو عليه يجيب لك ديريكت الانترفاس سكراتش. فوالا. نعاود نرجع للبريزونطاسيون. هذايا سكراتش 3 بريزونطاسيون دو سكراتش 3. دونك مختلف شويه على سكراتش 2. يتعكسوا لي بلوك. دونك هوني عندي لي بلوك دو كوداج، عندي هوني ليسباس دو مونتاج دو لا بروغراماسيون، لي زاكتور نتاعي نسميهم دي لوتان. به هوني
أول حاجة باش نشوفوها مع بعضنا هو comment créer un compte Scratch. دونك هوني باش تنجم تخدم مع سكراتش 3 اون لينيا لازم يكون عندك ان كونت سكراتش. Tu vas avoir besoin d'un compte Scratch pour créer, sauvegarder et partager tes projets Scratch. Les étapes ci-dessous vont te... Les résultats proviennent d'une recherche. Ces étapes ci-dessous vont te guider dans la création d'un nouveau compte de ton profil. Donc, tout d'abord, vous devez taper l'adresse URL. Donc, le URL, il y a une adresse web, site web. Donc, scratch.meet.edu. Scratch.meet.edu. Donc, أول حاجة باش نعملوها هو باش ندخلوا باش توا بعد ما نكملوا الغينيون هذيا باش تدخلوا في الدار باش تكتبوا scratch.meet.edu. Vous allez créer un compte Scratch. ما تنساوش المot de passe واللوجين. أنا باش نعطيكم les étapes de création de compte Scratch. Tout d'abord, vous devez taper sur rejoindre Scratch. Les étapes هذوما وين تلقاهم في البريزونطاسيون اللي بارتاجيتها لكم مدام في القسم توا. باهي والا تنجموا تتبعوا معايا توا معايا في الغينيون. دونك rejoindre Scratch هذا البوطون rejoindre Scratch باش يجيب لك ليكون هذيا معناتها بليتو الفناتر هذه يقول لك rejoindre Scratch. فما ناس قاعده تدخل توا. باهي دونك vous devez choisir un nom d'utilisateur. تعطي اسم لروحك هوني باش يثبت لك اسمك موجود ولا كانوا موجود زيد دي نيميرو مثلا زيد اول دات دانيفرسير نتاعك مثلا ايمان 10 مثلا مريم 20. سالو. وي علي. لا يوسف. وي يوسف مرحبا. 8e B 7e B1 ou bien 7e B2 7e B1. 7e B1 مرحبا يوسف. احنا on a débuté depuis 30 minutes. Ben انا juste je dois charger mon PC. Juste تبعوا معايا 2 minutes. Donc, vous devez choisir un nom d'utilisateur et un mot de passe. Donc, تستعمل nom d'utilisateur بسيط و mot de passe بسيط جدا. ما تعملش حاجة معقدة مثلا من الأ حتى للنف. به من بعد. Dans quel pays vivez-vous? Donc, أنت باش تحط تونسيا. باش تعمل suivant. باش تعمل suivant باش يقول لك quand êtes-vous né؟ وقتاش انت مولود؟ ساش عطيه دات غلطه ما تعطيش الدات الصحيحه نتاعك. عطيه دات دانيفرسير غلط مثلا نفس الموا لكن لاني كبر فيها معناتها صغر فيها بليتو شويه باش تكبر في العمر خاطر ساعات ما يقبلش كي تبدا صغير برشا ما يقبلش. باهي دونك اعمل 2002 2000 من بعد تكليكي على سويفون باش يقول لك quel est votre genre masculin ou bien féminin. وبعد تكليكي على suivant. كي تكليكي على suivant باش يقول لك quel est votre email. Alors هوني vous tapez mon email iman.taktak@gmail.com. مادام ما نجمش نحفظها او كي موجوده في البريزونطاسيون. وين نلقاها مادام البريزونطاسيون؟ تلقاها بارتاجي في الكور جوجل كلاس روم في السنوات السابعه. تلقى thème informatique تلقى مادام ايمان ابارتاجي ان كور. باهي تدخل للكور هكايا تلقى اللين دو سيت بريزونطاسيون تكليك عليه تدخل له. واضحه؟ من بعد ما تكتب اسم تكتب
الايميل نتاعي تعمل كريي فوتر كونت. انا تجيني نوتيفيكاسيون اللي مثلا مريم مسمودي تحب تكري كونت، انا نعملها اكتيفي. واضحه؟ دونك هوني نحبكم تحطوا الميل نتاعي على خاطر انا ميل معناتها هوني معناتها il exige une confirmation على الايميل. دونك ماذا بيا تكون الكونفيرماسيون انا نعملها لك على الايميل، قاعد ديما نعمل كونفيرماسيون و une fois il est معناتها confirmé. دونك استنى شويه بتاتر انا ما نعملش في وقت الكونفيرماسيون après une heure après il suffit اسمع انت لي زيتاب توا من بعد اعود ارجع العشيه تو تلقى الكونت نتاعك حاضر مريقل. واضحه؟ تبدا تكتشف فيه. دونك اليوم اول ايتاب باش تعملها هي انك باش تصنع كونت سكراتش على scratch.meet.edu. من بعد ما نصنع كونت سكراتش باش نحلو توا سكراتش. دونك كيما هكا نشوف كونفرساسيون. نو احمد شكون مازال في ليست داتونت؟ ما عندي حد في ليست داتونت انا توا نرى فيه. سي بون به نجي انا هوني. دونك انا مثلا باش نعمل سو ديكونيكتي. توا انا سي عندي كونت حطيته باش نعمل سو كونيكتي. توا انا نجم هوني نكتشف وحدي ونجم هوني نبدا نعمل كريي. في الكرياسيون باش نبدا نصنع باش نبدا نصنع معناتها ان بروجي سكراتش. شنو هو السوجي نتاعو؟ هو سو بريزونتي، يعني باش نعرف بروحي كيفاش. باهي شوريكم دي زيكزامبل. des exemples نتاع 7e B2 de l'année dernière. أنا باش ناخذ آية هذيا. باهي دونك باش نشوفوا مع بعضنا آية كيفاش حطت البروجي نتاعها. Hello, my name is Aya. I am 11 years old. I am pupil in Normal Prep School. Maths is my favorite subject. I love music too. So I sing song and I play the piano. I practice drum and I love swimming. I love sandwiches, but my favorite food is couscous. Goodbye everyone. هذايا l'un des exemples du projet Scratch. باهي باش نوريكم ان اوتر اكزامبل، باش نوريكم 3 اكزامبل بعد باش نوريكم كيفاش باش تخدموا. شوفوا مثلا احمد. Bon, هوني je dois باش نعاود ندخل. باش نعمل كريي. فيشي لود. Bon, la plupart حطوا en anglais. Donc, aider Ahmed par exemple.